ميك اب صباحي هيك سريع. هو مش makeup makeup، يعني خطوات ممكن تعملوها الصبح قبل ما تطلعي على شغلك، قبل ما تطلعي جامعتك. تمام، بس نظبط ال baby hair اللي مش مسموح. شوفي baby hair عندي انا. okay، قبل ما تحطي بلاشر، قبل ما تحطي كل شيء، طبعا ممنوع ال foundation الصبح، no foundation الصبح. بنجيب sun block، انا هذا ال sun block اللي بستخدمه. تمام، تحطي okay صبايا، فردنا ال sun block. مالها هاي لك، فوتي انضبي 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 ايتها ال baby hair. okay، انا ما شاء الله ال baby hair عندي بيطول. okay، حطينا اول اشي ال sun block، ثاني اشي بتحددي حواجبك إذا كان بدهم تحديد، إذا ما كان بدهم تحديد بس بتمسكري حواجبك. تمام، لأنه الحواجب إذا كل ما كانوا مرتبين بيعطوا شكل حلو للبشرة للوجه. okay، هلا انا اجمالا لما برفع ponytail بحب انه الحواجب يكونوا نقطة straight وبكسرهم. okay، نقطة straight وبنكسرهم، هاي الكسرة الله يكسرها. okay خلصنا الحواجب. تاني اشي بنجيب بلاشر. انا بستخدم ال Jennifer Lopez ال blusher من Inglot، كتير حلو حبيته. okay، بدون powder بدون اي اشي، فوق ال sun block هذا، يعني اذا كانت بشرتك منيحة وبتحافظي عليها. okay، وعند العظمة، عند العظمة بتحطي البلاشر، وعند الحنك هون شوي. يعني الصبح انا ما بحب اشوف منظر ال foundation بصراحة على البنت، يعني انا ال foundation كله ما بحب اشوفه الصبح. خلص sun block، ضلك بشرة صحية، شوية بلاشر. تمام، حتى اللي بدها تحط مسكارة طبعا تحط. انا اجمالا بحاول قدر الامكان انه اريح رموشي ومش كل يوم احط لها مسكارة. مش راح احط مسكارة. فوق العين شوي، فردنا البلاشر على كل الوجه. تمام هيك بأقل من دقيقة خلصنا. بدنا نمسكر بس الحواجب. جيبوا مسكرة الحواجب عشان يكون هيك ال look natural اكتر. نمسكر الحواجب، اصلا حواجبي بدهم صبغة. نمسكرهم. اي مسكارة طبعا انتي بتجيبيها لازم تكون على درجة لون بشرتك. تمام، ودرجة لون حواجبك. هيك مسكرنا. وهلا بدنا نحط ضايل الروج. الروج هذا هو طبعا فاتح، أنا بحب. طبعا ألوان الصبح أنا بحب هاي الألوان الروج. هذا اللون بخوت. خلصنا صبايا، هذا هو مكياج الصبح. هذا هو مكياج الصبح تاعي. بعرفش انتو كيف الصبح تحطوا، بس انا بشوف انه هيك افضل اشي انه البنت تعمل الصبح make up. Okay، احلى لونه هاد.